تقسم الرسالة إلى عدة أقسام، من العدد الأول إلى الرابع تحية وهدف، من العدد الخامس إلى العاشر أمثلة لانتقام الله من الفجار، من 11 ل 19 وصف الفجار وعقابهم، في نصائح ختامية في عدد 20 و21، وفيه لب الرسالة في عدد 22 و23، ثم صلاة من أجل المؤمنين الذين كتب إليهم مع تسبيح لله في عدد 24 وعدد 25. رسالة يهوذا، نبدأ بالمقدمة والهدف من عدد 1 إلى 4. بيقول إلى المدعوين. المدعوين ده لقب لجميع المؤمنين. هل يستطيع إنسان أن يؤمن دون أن يدعى؟ المقدسين هم المطهرين بالنعمة، ليست لهم قداسة في ذواتهم، ولكنهم اكتسبوا هذه القداسة ووضعوا في مكان قديسين على حساب قداسة يسوع. المحفوظين ما ممكن يكون مدعوين ومقدسين ومقامهم عالي وملوكي وكهنوت أمة مقدسة وزي الفل، ونيجي نلاقي الشيطان يهجم عليهم ويكونوا فريسة سهلة. فكان لابد من أن هذه الأمور الجميلة والعظيمة التي أتت علينا وأتت على قلوبنا وأتت على نفوسنا لابد لها من حفظ. فالمحفوظين يبقون شركاء المجد. وابتدأ هذا الحفظ منذ الساعة التي آمنوا فيها، وما صدق على المؤمنين الذين كتب إليهم يهوذا يصدقوا على سائر المؤمنين. لكنهم اللي حصل لم يحفظوا من السقوط في الخطية ويبقوا ثابتين في القداسة إلا بنعمة الله التي تعضدهم وتقويهم. النعمة قادرة أن تحفظنا. في تعبير برضو من التعبيرات الصعبة، خلونا نشوفه مع بعض. بيقول دخل خلسة أناس، يعني في ساعة غفلة، مش قدام نظر الناس، والناس مش واخدين لبالهم، الناس دول دخلوا. وفي يوحنا 10:1 بيصفهم وصف تاني، يقول عنهم أنهم سراق ولصوص. وعندنا مثل أو 3 أمثال هنذكرهم بسرعة دلوقتي وممكن ندخل في تفصيلهم بعد شوية. بيجي مثل الإسرائيليين، مش عارفين بالظبط لكن هنعرف بعد شوية. وبيجيب مثل أهل سدوم وعمورة، هنتذكر مع بعض. ثم قورح وبلعام، إن كنا ناسيين هنفتكرهم إن شاء الله مع بعض. بيقول إنه يهوذا اقتبس من نبوة أخنوخ، فقد اقتبس من نبوة أخنوخ أنهم اللي هم الناس دول اللي دخلوا خلسة، اللي هم السراق واللصوص، اقتبس انهم فجار. فجار اي انهم لا يخافون الله ولا يخضعون لهم. عاوزين نتكلم شوية برضو عن قصة هذا الفجور. بيقول اظهروا فجورهم بانهم، ايه الفجور ظهر ازاي يعني؟ نمرة 1 بيحولوا نعمة الهنا الى الدعارة، أي يتخذون نعمة الله التي تعد الخاطئ بالمغفرة عذرا لارتكاب الخطية. لما بقول النعمة بتغفر وبتسامح وبفيض واللي ما يستحقش، قوم هم قال لك ايه؟ خلاص ما دام النعمة قاعدة احنا نعمل خطية زي ما احنا عاوزين. طبعا ده كلام غير صحيح، لكن الكلام المظبوط أن الحرية المسيحية لا تبيح الشهوات المحظورة. حاجة تانية بتظهر فجورهم، ظهرت في أنهم ينكرون السيد الوحيد. مرات بيحصل معانا ولا عاملين حساب لربنا، مش مدركين ان ده اللي خلقنا،
لو الانسان يقعد كده ويعقلها يحس ان ده فجور. ناس اللي خلقها لما اقول هجيب منين واعمل ايه والمشاكل زادت ومش هنعرف نتصرف، كما لو كنا بالضبط بننكر وجود الله. لما تسأل واحد تقول له انت رايح السماء، لك مش عارف، ربنا يجعل لنا نصيب. كلمة مش عارف ده تواضع زيادة عن اللزوم، بيسيء إلى عمل الله المضمون. الرب على الصليب قال قد أكمل. أنا مش رايح لأن أنا قديس زماني بذاتي، ده عمل نعمة الله، فالمفروض علي أن أنا لا أنكر هذا العمل، بل أثق فيه وأيده وأعلنه وأشهد عنه. الجماعة اللي بينكروا السيد الوحيد دول بيعملوا ايه؟ بيرفضوا ان يعترفوا بسلطانه وان يخضعوا لأوامره وكأنه غير موجود. بيعملوا اللي هم عاوزينه. في نظر رسالة يهوذا ان الناس اللي بيعملوا اللي هم عاوزينهم هؤلاء أناس يمكن ان يوصفوا بأنهم فجار. هنرجع للثلاث أمثلة اللي قلناهم، أمثلة لانتقام الله من الفجار. زي ما قلنا الإسرائيليين، مش قلنا كده نمرة واحد؟ هنشوفها مع بعض بالتفصيل. إزاي يعني؟ بيقول إن الرب بعدما خلص الشعب من أرض مصر أهلك أيضا الذين لم يؤمنوا. أهلكهم لأنهم لم يؤمنوا بعناية الله. تذمروا، انت جبتنا يا موسى وهتموتنا بالعطش، وتزمروا 10 مرات، مرة يتزمروا على الأكل ومرة يتزمروا على المية وهكذا. وكان في مرة حتة تذمر كانت صعبة خالص. تتذكروا لما الجواسيس كان من كل سبط كان في واحد وراحوا يتجسسوا الأرض، رجعوا 2 بس يقولوا الرب يعطينا القدرة ان احنا ناخذ الأرض، اللي هم يشوع بن نون وكالب بن يفون. 10 رجعوا يحبطوا الشعب. فعملية التذمر وعملية الإحباط دي بيعتبرها الرسول يهوذا من الفجور. أيها الأحباء اسمعوا هذا التعبير الصعب: الذين يحبطون هم فجار، يحجبون نعمة الله، يقفون في سبيل التقدم. الله يستطيع، الله يستطيع لدرجة أنه يحقق أحلامنا، اللي هي الأحلام يقول لك ما تتحققش. الله يستطيع يحقق حتى أحلامنا، نوسع فكرنا، نوسع أهدافنا، نوسع أفقنا، والله قادر. والرب يعطي نعمة حتى لا يكون من بيننا مثل هؤلاء الذين يقفون ويحبطون ويسيء التصرف مثل ما فعل عند عودة الجواسيس. ناس تانيين فجار بس ما كانوش من البشر المرة دي، ملائكة لم يحفظوا رياستهم بل تركوا مسكنهم، عشان كده حفظهم إلى دينونة اليوم العظيم بقيود أبدية تحت ظلام. يعني ايه لم يحفظوا رياستهم؟ أما الملائكة لهم سلطان ولهم مجد ولهم مكانة، فرياستهم هذه أي مقامهم الذي كان لهم في السماء، وطهارتهم الأصلية التي كانت لهم في السماء. تركوا مسكنهم، تركوا طهارتهم، تركوا تسبيحهم، تركوا خضوعهم لله وتكبروا. وهذا هو أصل الشيطان. أتوا ذلك اختيارا إذ لم يرتضوا بحالهم هنالك. كان ناقصهم ايه في السماء؟
ابليس ده لما كان نقصه ايه في السماء؟ الحقيقه ان التذمر خطير خطير. اخشى ان اي متذمر بعدما يتذمر لا يجد ما كان يتذمر عليه. تذمر على وضع معين يتطور به الحال، ربما في وقت من الاوقات يتمنى الى الحال، يرجع الى الحال الاول ولا يستطيع. السبب في انهم سقطوا هؤلاء الملائكة كبرياؤهم، ولما سقطوا حفظوا وكأنهم مسجونين في سجن لا يدخله شيء من النور، وبعد يوم الدينونة يطرحون في النار الأبدية المعدة لهم كما جاء في متى 25. مثل ثاني أو ثالث سدوم وعمورة. أظن قصة سدوم وعمورة معروفة، اللي نزل عليها النار والكبريت، يعني دي مش محتاجة. مش بس سدوم وعمورة، والمدن التي حولها. ايه مشكلتهم؟ مضت وراء جسد آخر. يعني ايه مضت وراء جسد آخر؟ أي أشبعت شهواتها بطرق غير طبيعية، فبدلت المباح والطبيعي بالمحظور وغير الطبيعي. وكذلك أيضا المحتلمون ينجسون الجسد ويتهاونون بالسيادة ويفترون على ذوي الأمجاد. تلك الأمثلة تنطبق على المعلمين الكاذبين في الكنيسة المسيحية يومئذ. في كلمات هنا برضو محتاجة لتوضيح، سنستوضحها حالا. زي المحتلمون، مين هم المحتلمون دول؟ أي الراؤون الأحلام، اللي بيحلموا. هم في سبات السكر والإثم. وصفت آراؤهم الدينية بأحلام المحتلمين في أنها خيالات لا حقيقة لها بالنسبة إلى التعليم الحق. إن المؤرخين الأولين شهدوا بدعارة أهل البدع القبيحة الذين هم تلاميذ سيمون الساحر والنقولاويين وغيرهم ممن أسلموا أنفسهم إلى شهواتهم الجسدية المحظورة. الجماعة دول المؤرخين اكتشفوا اكتشاف إن الجماعة اللي بيطلعوا بالبدع، تعرف تريهم بيطلعوا بالبدع ليه؟ عشان يخبوا خطاياهم. زي مثلا يجي يقول لك ايه؟ هلاك النفس. الجماعة الفنائيين يقول لك النفس والجسد بيفنوا، ما فيش حاجة اسمها دينونة. طب ليه بيعمل كده؟ فكر كده ببساطة شديدة، عشان يخفي خطيته، عشان يهرب من الدينونة. لكن انت تنكر الدينونة او تعترف بها. الدينونة في الدينونة موجودة، لكن لا شيء من الدينونة، يعني لا نتائج للدينونة على الذين هم في المسيح. هيحصل القضاء ويحصل الحساب، لكن النتيجة للمؤمنين براءة، لأنهم محتمون في دم المسيح، أو لأنهم محتمين في دم المسيح.